عارفين قصة يأجوج ومأجوج وازاي اتولدوا وازاي اتكسروا، وقصة ذو القرنين بعد حدوث طوفان نوح العظيم قبل سنوات طويلة. كان هناك من يسمى بيافس ابن نوح، فزوجته ولدت توأم من الذكور، وكانوا بشدة القبح، أجسامهم بشرية لكن ملامحهم غريبة وما تشبهش البشر أبدا. أول ولد في الذكور كان ضخم، والتاني كان صغير، وكانت أجسامهم مليانة شعر وبغزارة، وكانت ملامحهم كلها زي العين، وودانهم كانت أضعاف حجم الإنسان الطبيعي، وكان عندهم فك مدبب وحاد ومرعب. قام سيدنا نوح عليه السلام بتسمية أحفاده. الأول الضخم سماه يأجوج، والتاني الصغير سماه مأجوج، وتسموا يأجوج ومأجوج من الأجيج يعني النار، يعني النار صار ليها لهيب بيتداخل في بعضه. وبعد فترة من الزمن كان هناك من يسمى أراس ابن نافس ابن نوح، ولدت زوجته هي كمان توأم، بس المرة دي بنات. سيدنا نوح سمى البنت الكبيرة سماها عوج يعني العملاقة، والصغيرة سماها عنج يعني القزمة. يأجوج بعد ولادته بوقت قليل قطع الحبل السري بفكه المرعب، وجري بسرعة خارج الكوخ، فلقى بقرة فعضها وسحب دمها حتى آخر نقطة. طبعا ده بحد ذاته أرعب قلوب كل اللي شاف المنظر، وكان يأجوج بيقطع البقرة وياكلها. بعدها على طول لحق بيه أخوه مأجوج وكلوا الفريسة، وكمان معاها كام واحدة من الماعز والغنم. سمع نوح الناس عمالة تصرخ، فخرج بسرعة ومسك يأجوج ومأجوج وبهدلهم، وسبحان الله كانوا بيسمعوا كلامه وانسحبوا. وبعد وقت قليل سمعوا صوت صريخ جامد جاي من خيمة أراس اللي خلف التوأم البنات، والغريبة إنهم كانوا بيعملوا نفس تصرفات يأجوج ومأجوج، تصرفات وحشية ومدمرة. عرف سيدنا نوح ساعتها إن يأجوج ومأجوج هيكون ليهم ذرية متوحشة دموية بتعشق الدم، وكمان بيتكسروا بشكل مهول جدا. ومن يوميها بقت كل يوم يتذبح ليهم بقر وأغنام وماعز، ويقسموا الذبايح على يأجوج ومأجوج وعوج وعنج. وسيدنا نوح علمهم بعد الأكل يقولوا الحمد لله عشان تعم البركة. ومر زمن طويل ومحدش سمع عنهم حاجة، لحد ما جه ملك صالح يسمى ذو القرنين، ربنا يسر له أسباب الملك والسلطان والفتح والعمران. فسيدنا ذو القرنين وهو في حملته لنشر دين الله توجه للشرق، فوصل لأول منطقة تطلع عليها الشمس، وكانت أرض مكشوفة مفيش فيها أشجار ولا مرتفعات تحجب الشمس عنها. فلقى قوم بيعيشوا بين جبلين، وكانت لغتهم غريبة محدش بيفهمها. ولما لقوه ملك قوي طلبوا منه إنه يساعدهم في صد يأجوج ومأجوج، وحكوا لسيدنا ذو القرنين إن يأجوج ومأجوج بيعتدوا عليهم ويفسدوا في الأرض، وقالوا ابني ما بيننا وما بينهم سد مقابل مبلغ من المال. فوافق سيدنا ذو القرنين وقرر يساعدهم من غير مقابل، وقال لهم بس عايزكم تساعدوني في بناء السد وردم الفجوة بين الجبلين. واستخدم ذو القرنين وسيلة هندسية مميزة لبناء السد، جمع قطع من الحديد ووضعها في الفتحة ما بين السدين، وولع النار في الحديد وصب عليه نحاس مذاب عشان يلحم الحديد وتشتد صلابته، وبكده يكون قطع الطريق على يأجوج ومأجوج، وعمرهم ما هيعرفوا يهدموا السد أبدا. وكمان القوم الضعفاء ارتاحوا من شرهم، ومن يوم ما السد اتبنى لحد يومنا هذا مش هيعرفوا يتمكنوا من هدم السد حتى يلفظوا اسم الله. وبكده نكون وصلنا لنهاية قصتنا. أتمنى تكون عجبتكم، ما تنسوش تقولولي رأيكم في التعليقات.